علمك انتو كل الدول تبعيتك حمص إنا لأهل السنة، منا ما إنا طالعين، قاعدين شوك بحلقك بإذن الله. تضرب بالطيارات، تضرب سكوت، تضرب اللي بدك إياه، نحن قاعدين بقلبها بإيماننا وبديننا، أرض أرضنا لأولادنا ولأهالينا ولجدودنا، ما راح نعف لك إياها يا طاغوت، ما راح نعف لك إياها لا إلك ولا لأهاليك ولا لأنصارك. والله لو كل ما خاننا وطلع تسويين، والله كل واحد ضالل منا هون شهيد ومشروع شهادة بإذن الله. إذا بدنا نموت نحن كلياتنا هون، إذا نحن 2000 زلمة عندك 2000 شهيد، 2000 سيارة مفخخة، لك كلياتنا هون مشروع شهادة قاعدين لك، وكلياتنا ميتين بعون الله، بإذن الله نحن شهداء، بإذن الله شهداء. الله لا يفرجينا أهلي إلا بالجنة إن شاء الله. حمص المحاصرة 16/4/2014. مع بدء غارات الطيران.